Voilà, donc, fait de la démonstration, donc on va voir comment insérer ou là, comment écrire du code JavaScript dans une page HTML, d'accord? Donc, comme je fais le cours, donc on a la définition de le langage JavaScript, donc on a c'est un langage de script côté client, puis maintenant qui est exécuté au niveau du client par le navigateur, d'accord? Donc, je vous comment écrire du code JavaScript dans une page HTML. Donc, il est هنايا في الكور اللي عطيتكم هنايا. Donc, بحال إلا هادرين على ايش؟ على 3 ميثود، داكور؟ دونك هاد الجوج الاولى كيكونوا لنا ميثود وحده، بمعنى نقدر نكتبوا فين dans une page HTML ولا dans un fichier .js، ولكن en même temps ولا هادو بجوج بهم كنخدم بلا باليز سكريبت. لا سيكوند ميثود نقدر نكتبو فين، ماشي هذه هي لا سيكوند ميثود نقدر نكتبو دون ان بسودو بي ار ال، داكور؟ بمعنى نقدر نكتبو فين في الاشرف، ولكن هنايا فوقاش غادي يتيكزيكوتا لو كود حتى ندير واحد لو كليك، داكور؟ وبقات لا ميثود الثالثه كما دايرين هنا في الكور، قال لك لا troisième manière consiste à utiliser، d'accord، des traitements اللي غادي نديرهم في دي فونكسيون وغادي نديكلونشي هذاك لو تريتمون من بعد ما ليوتيليزاتور يدير واحد لاكسيون، داكور؟ واحد لاكسيون اللي غادي ديكلونشي واحد ليفينمون اللي كنعبروا عليه باون شي حاجه بحال لو كليك، كنعبروا عليه باون كليك. الا بغيت نقرب الكورسور اون ماوس اوفر، الا بعثتو اون ماوس اوت الى اخره. دونك هذوك لي زيفينمون غادي نشوفوهم باغ لا سويت، داكور؟ دونك هنا في لوكا ديالنا حنا باش نديرو واحد ليكزومبل، لان مازال ما هضرناش على لو لونغاج، على السينتاكس ديال اللونغاج، مي خدينا واحد المثال ديال اون انستركسيون اللي كتطلع لي واحد لا بواط دو ديالوج. دونك باش نكتب اون بواط دو ديالوج بجافا سكريبت، دونك لانستركسيون لا فونكسيون هي اليرت. غادي نشوفو كومون اكزيكوتي هاد الاليرت بهادوك لي 3 فاصون اللي هضرنا عليهم في لو كور، صافي؟ دونك نبداو باش بلا بروميير ميثود. دونك غادي نجيو نكريي ان فيشي HTML، صافي؟ دونك هنا غادي نجي باغ اكزومبل هنا في وسط لو كونتوني ديال لاباج، ياك؟ راني كنكتب مانيش عارف نكتبو شي حاجه باغ اكزومبل واحد ان تيتر، نديرو هنايا تيست واحد جافا سكريبت، وبغيت طلع لي اون اليرت، داكور؟ دونك هذيك الاليرت نقدر نكتبها فين ما بغيت في البادي د لاباج، ا كونديسيون خصني نفتح واحد لا باليز سكريبت، صافي؟ لاتريبيو شنو هو؟ لانجويج، قلنا لا فالور هي جافا سكريبت، رد بالك هنايا جي ماجيسكول اس ماجيسكول، ياك؟ ونشدو لا باليز سكريبت. دونك هنا في وسط السكريبت غادي ندير واحد الاليرت، دونك ها هي اليرت. كتكتبوا ان ميساج تقدروا ديليميتيوه بجوج، تقدروا ديليميتيوه غير بواحد بحال هكا، صافي؟ مثلا هنايا بونجور دو بوين، نديرو تيست واحد، وغادي نسجلو لاباج. غادي نمشي للبيرو نكري باغ اكزومبل ان دوسي نسميوه جافا سكريبت، صافي؟ مثلا هنا نديرو باج واحد. دونك الا جيت دابا و اكزيكوتي تلاحظتو معايا، دونك لو كود اكزيكوتا دون فاصون سيكونسير. شنو وقع هنا؟ لو نافيغاتور شنو دار؟ ماشي هنايا ياك؟ دونك هنايا في البادي جا انتربريتا هادي سي دو كود HTML، مورا شنو جبر سكريبت اوتوماتيكمون اكزيكوتا هذاك لو سكريبت، صافي؟ دونك بيان سور ضروري خصني ندير هاد سكريبت. شوفوا معايا مزيان، الا ما درتوش غادي نديرو اون كومونتير، صافي؟
ها انتم هذا هو كومونتير في HTML كتعرفوه ياك. ها انتم شفتو ما تانتربريتاش، تانتربريتا كوم اون شين دو كاركتر. داكشي علاش ضروري خصني ندير سكريبت هنا. واش تفهمنا؟ دونك هادي هي لا بروميير ميثود. هانتوما دونك راك كتكتب دو كود HTML، بغيتي تكتب دو كود جافا سكريبت شنو كدير؟ كتفتح لا باليس سكريبت وتشد لا باليس سكريبت. هادي لا بروميير فاصون. نقدروا بنفس الطريقه حتى هي اون يوتيليزون لا باليس سكريبت، غير هاد لو كود ما كنكتبوش ديريكتومون هنايا. فين كنكتبو؟ اون اوتر باج بوان جي اس. غادي نجي لهنا ندير فايل نيو ونختار اون باج HTML وحده اخرى ياك، ونكتب فيها مثلا تيست جوج. هانتوما واحد ونكتب هنا تيست صافي. هنايا خصني بعدا قبل نسجلها، غادي نسميوها باغ اكزومبل بي جوج، وغادي نجي وغادي نكري ان فيشي بوان جي اس. دونك ادرس هنا نختارو جافا سكريبت. غير هنايا ما كدير لا سكريبت لا والو، كتكتب ديريكتومون الكود. دونك الكود شنو عندي هنا؟ هو اليرت ياك. مثلا غادي ندير بونجور نديرو تيست جوج صافي. غادي نسجلو هذا، غادي نسجلو مع لاباج. مثلا نسميوه سكريبت جوج والاكستونسيون هاهي بوان جي اس صافي. مزيان. دابا غادي نرجع لهنا لاباج جوج. الا اكزيكوتيتها ما عندي اوكان سكريبت هنا، نقدر ونجي نعيط لهداك لو سكريبت اون يوتيليزون توجور لا باليس شنو سكريبت. لاتريبي شنو هو؟ لانجويج لا فالور جافا سكريبت ياك، ونشد لا باليز بيان سور. هنا دابا لو كود ما غاديش نديرو هنا، الكود ديجا عندي فاين في لو فيشي. غادي تجي لهنا يسوفي تجيو لهنا، اما هنا واما هنا. لي زاتريبي ما كيهمش الترتيب ديالهم في HTML. كنزيدو واحد الاس ار سي كي سمينا هذا سكريبت جوج بوان شنو بوان جي اس. دونك الا جيت دابا اكزيكوتيت هنا انتم بونجور تيست جوج. دونك هادي الا بغيت تدخل هادي هي لا بروميير ميثود. غادي ندوزو لا دوزيام ميثود صافي. دونك لا دوزيام ميثود نقدروا نكتبوه قلنا فاين في لا فالور ديال لا بسودو يو ار ال. وهنا فوقاش غادي ديكلونشا لو تريتمون حتى نكليكي على لو ليان هايبر تكست صافي. دونك فايل نيو غادي نديرو هنايا نسميوه هنايا باغ اكزومبل واحد، ونكتبو هنايا تيست جافا سكريبت 3 فوق. هاد لاباج نسجلوها، ها هي نسميوها بي 3 بوان HTML. دونك هادي غادي نديرو فيها ان ليان هايبر تكست. ها هو ماشي ان ليان هايبر تكست مي ان بسودو يو ار ال. دونك href كتساوي نخليوها ونشدو الأ ديالنا ونديرو تيست صافي. دونك هنا دابا لو كود نقدروا نديروه فاين ديريكتومون في لا فالور ديال الاشرف. كتب اي كود اي سكريبت بغيتي تكتبو تقدر تكتبو هنا اكونديسيون تبديه باش جافا سكريبت ودير شنو دو بوين عاد تكتب لو كود ديالك. لو كود ديالنا اللي غادي نديرو حنايا شنو هو اليرت. وهنا اوبليجي ان اليرت نفتحها غير بواحد، لخاطر الا فتحت بجوج غادي توقع كونفيزيون هنا صافي. ها انتم ونديرو
تيست 3 صافي نسجلو. دونك دابا الا جيت لهنا واش تيكزيكوتا شي سكريبت هنايا؟ ما تيكزيكوتاتش حتى شنو، حتى كنكليكي هنا وعندي تيست 3. بقات لا ميثود الثالثه صافي، هي لا ميثود الاولى باش نمشيو على حساب داكشي اللي كاين في الكور. لا ميثود الاولى شنو هي؟ كنكتبوه في وسط لا باليز سكريبت، اما في وسط لاباج واما في ان فيشي بوان جي اس. لا ميثود الجوجه فين كنكتبوه؟ في لا فالور د الاشريف صافي. لا ميثود الثالثه كنكتبوه في اون فونكسيون، على خاطر هنا كنهضر على لي زيفي على لي زيفينمون صافي. دونك انا غادي نديرو تيست 4. ها انتم غادي نجي لهنا ندير فايل نيو، نختارو اون باج اش تي ام ال. دونك هنا غادي نديرو تيست، دونك اش 1 تيست 4 جافا سكريبت. دونك هادي بي 4. دونك هنا كيما قلت لكم هنايا عندي لا نوسيون ديال مين، ديال كومبوزون سورس ديال مين، سورس د ليفينمون. غادي ديكلونشي واحد ليفينمون خصو يتستريطا فين؟ غادي تستريطا في اون فونكسيون صافي. دونك سورس د ليفينمون كيكون اون باليز. باش تقول له بانه سورس د ليفينمون كتزيد له واحد لاتريبيو اون شي حاجه، داكور. باغ اكزومبل بحال الكليك هو الاون كليك، فهمنا؟ واخا غادي نديرو ان اكزومبل حنايا، غادي نجيو لهنا ونصاوبو واحد لو بوطون. ها هو. دونك بوطون كنعرفو شنو هي لا باليز اللي كتكري بوطون، ماشي بوطون دونفوا، بوطون سامبل. هي انبوت تيب شنو؟ بوطون. سابميت بوطون دونفوا اللي غادي يصيفط لي دوني فيغ لو سيرفور. دابا لو تريتمون غادي نديرو غير فين؟ غير في اللوكال باغ لو نافيغاتور عند لو كليون صافي. دونك بوطون نديرو واحد الفاليو، هي لا فاليو اللي كتجي مكتوبه من فوقو، مثلا بوطون 1 مثلا صافي. غادي نسجل. دابا هاد البوطون هذا الا بغيت نردو سورس ديال ليفينمون شنو قلنا كنزيدو اون شي حاجه، بمعنى بحيث نكليكي فيك غادي نجي لهنا ندير له اون كليك. هذا هو ليفينمون ديال الكليك تساوي، وغادي نعطيوه اون فونكسيون. كنعطيوه السميه ديال شي فونكسيون، مثلا لا فونكسيون غادي نسميوها شنو حنايا؟ اف 1 صافي بلا بارامتر. ها هي. غير انا ديك لا فونكسيون قلت لكم لي فونكسيون سو ديكلار في جافا سكريبت فين؟ في الهيد في وسط لا باليز توجور سكريبت. دونك غادي نمشي للهيد ونجي لهنا ونفتح شنو؟ لا باليز سكريبت. لا تريبي شنو؟ لانجويج. لا فالور شنو هي؟ جافا سكريبت صافي. ونشد باش سكريبت. دونك باش كنديكلاري لي فونكسيون كنديكلاريهم هنايا، داكور. دونك اون فونكسيون سو ديكلار توجور باغ لو مو كلي فانكشن. ها هي اسباس لو نون دو لا فونكسيون. بحال في لو كا ديالي غادي نكتب شنو؟ اف 1 ما عندها حتى شي بارامتر. نفتح القوس نشد القوس صافي. وغادي نجي لهنا وندير شي تيست باغ اكزومبل اليرت، تفاهمين؟ دونك هنا ندير مثلا تيست 4 صافي. ها انتم الى جيت دابا لهنا، دونك بحيث غادي نكليكي على هاد الفورمولار، ها هي عطاتني تيست 4 صافي. دونك كاين واحد ليفينمون اخر خصنا نعرفوه تا هو الا بغيت نخدم بهاد لا ميثود ولكن بلا ما ندير اوكين اكسيون، بمعنى في لو شارجمون دو لا باج. كاين هاد ليفينمون في السي شارب ياك شنو هو؟ اون لود تا هو. المهم ليفينمون كيكون في لو شارجمون دو لا باج هو الاون لود صافي. هنايا شوفوا معايا مزيان، في جافا سكريبت الا بغيتي واحد لو تريتمون يتيكزيكوتا بلا ما دير شنو؟ اوكين اكسيون في لو شارجمون دو لا باج، سي ان ليفينمون اللي كتليوه لمن البادي صافي.
دونك بمعنى الشارجمون دو لاباج هي البادي. اون عقلو مزيان، اون لود، تو لود هي شارجي بلونجلي زعما سو شارج. ونديرو هنا مثلا اف 3 فونكسيون ولا اف 2، درنا اف 1 قبيله ياك صافي. دابا شوفوا معايا مزيان، الا جيت واكزيكوتيت هنا غادي يعطيني اون ايرور. خلي فاهم في لالين 28، الا جيت شفت في لالين 28 هنا دونك شنو بحيت كتبت اون لود اف 2 ما جبرهاش صافي. قال لك لا فالور دو لا بروبريتي اف 2 اي نول او نون ديفيني، ما معرفاش. دونك شنو خصني ندير؟ خصني نرجع ونكتب لا فونكسيون فين غادي نكتبها؟ توجور هنايا في وسط لا باليز سكريبت، كوبي بحال هادي وندير لا كولي. غير هنا غادي ندير اف 2، ندير تيست هنايا شارجمون دو لا باج. دونك شحال غندير دابا؟ شنو اللي غادي تيكزيكيوتا الاول؟ هاد هانت تيست شارجمون دو لا باج، غير تشارج هاد. دابا حتى الا كليكيت هنايا هذا غادي يعطيني تيست 4. واش تفهمنا؟ دابا عرفنا كيفاش نكتبو دي كود جافا سكريبت. دابا غادي ندوزو نهضرو على ايش؟ على لا سينتاكس ديال لو لونغاج جافا سكريبت صافي.